بسم الله الرحمن الرحيم. يا عليم يا حليم لا إله إلا هو العزيز الحكيم. يا عظيم يا كريم لا إله إلا هو العزيز الحكيم. يا حكيم يا قديم لا إله إلا هو العزيز الحكيم. يا معيد يا مبيد لا إله إلا هو العزيز الحكيم. يا منيع يا سميع لا إله إلا هو العزيز الحكيم. يا مفيد يا مدبر لا إله إلا هو العزيز الحكيم. يا ظاهر يا باطن لا إله إلا هو العزيز الحكيم. يا بعيد يا قريب لا إله إلا هو العزيز الحكيم. يا قاضي يا عادل لا إله إلا هو العزيز الحكيم. يا وكيل يا كفيل لا إله إلا هو العزيز الحكيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. والأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم.
اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا عليم يا حليم لا إله إلا هو العزيز الحكيم. يا عظيم يا كريم لا إله إلا هو العزيز الحكيم. يا حكيم يا قديم لا إله إلا هو العزيز الحكيم. يا معيد يا مبيد لا إله إلا هو العزيز الحكيم. يا منيع يا سميع لا إله إلا هو العزيز الحكيم. يا مفيد يا مدبر لا إله إلا هو العزيز الحكيم. يا ظاهر يا باطن لا إله إلا هو العزيز الحكيم. يا بعيد يا قريب لا إله إلا هو العزيز الحكيم. يا قاضي يا عادل لا إله إلا هو العزيز الحكيم. يا وكيل يا كفيل لا إله إلا هو العزيز الحكيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. والأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا
العزيز الحكيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد